أعراسنا أصبحت مخيفة، تخوف، والله لا تخوف إلا من رحم ربي. مانيش نقول كاع يسهروا لنا حتى 3 و4 نرقدوا الفجر يروح، أي هكذا ولا لا؟ لا، يقول لك الفرحة سوفراس، نجيبوا la nuit كاملة، الزقا والعياط والبومبات هذيك اللي يديروها في الليل وكذا والطبل، normal. يقول لك رانا فرحانين، فرحانين نعصيو ربي، نعصيو ربي، نضروا الجيران. هذاك الشوفور نتاع ال car اللي نوض 4 نتاع الصباح باش يروح يحكم الطريق ويرقد مسكين، السبب هو أنت يلي سهرتو يدير l'accident. اشحال خدم من l'accident تصن ما رقدوش. وعلى بالكم الصيف الليل صغيرة قصيرة ولكن النهار طويل. علاه؟ صافي نخافوا ربي برك، اي نقول خوف ربي برك، ما نأذيوش بعضنا البعض ونتمضروا يا ايات مثلا.